نعم، ولم يدروا بأن الله في بيروت لن يقهر. أنا بيروت، أنا بيروت يا الله، أنا بيروت يا الله، هل تذكر؟ سأبقى، سأبقى رغم أحزاني ورغم الجرح في وجهي وإنساني، بحجم الشرق، إن الشرق أدماني، بحجم الحب، إن الحب لبناني، بحجم الحق، إن الحق لبناني. كم أنت عظيم يا جورج نقول الحج، شاعر أنت متألق. تحية لك في عرين كلمتك في كاليفورنيا، تحية لك في عرين تلك الكلمة المشعة إبداعا وعطاء. تحية لك وشكرا. وللفنان إبراهيم سالم اللي رجع من أكثر من 30 سنة ونيف من بوسطن في الولايات المتحدة الأمريكية، حاملا شهادة أكاديمية مرموقة، civil engineer بدرجة ممتازة. هو مبدع، ولما اجى لهون وعملت معه مقابلة على راديو ال SBS وقدمته بإطلالي من على منبر الكلمة الواعية مثل ما سموها عندي في ال reception center وقتها، غنى. من بعد ما خلص الغناني قلت له ربنا أولا خصك بوزني، هي هالموهبة هيدي، بعدين من خلال ذكائك حصلت درجة علمية مرموقة. مثل ما بدك تهتم بهالدرجة العلمية هي لازم ما تبرم وتهمل الوزن اللي عطاك إياها الله، لازم تهتم فيها كمان. فسمعت لسامي مظلوم وأعطيت واشتغلت على حالك وتعلمت دق العود ولحنت وغنيت وتألقت. بتعرف ليش يا إبراهيم سالم تألقت؟ لأنه بتذكر لما قدمتك وقلت لك إلى جانب الموهبة هذا الرجل الفنان يتمتع بأخلاق راقية وبسلوك مناقبي رائع. تلك الأخلاق وهذا السلوك اللي أنت فيه وبتضمك فيه وربيت ولادك عليه، هذا اللي خلاك تنجح، لأنه الأخلاق هي الأساس بديمومة الإنسان. وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم شو ذهبوا. تحية إليك، شكرا إبراهيم سالم. ومن جديد برجع بحيي أخي وصديقي الشاعر جورج نقول الحج، ونلتقي. أنا بيروت، أنا بيروت، حدك في تكاويني ألا تذكر. أنا بيروت، أنا تاج السنين وزورق المرجان، والسيف. والياء وأم الحرف والسفن. أنا وطن الذي يشتاق للوطن، ألا تذكر؟ أنا بيروت، أنا بيروت، تعرفني فلا فلا تنكر ربيع الفكر والأوتار والأسطر. أنا حلوة، أنا أحلى، أنا حلوة، أنا أحلى، وكم سافرت في عيني كي تسأل، وفي شعري وفي صدري وفي شعري وفي صدري، إذا ما أفقنا هبت عليه الريح أو أمطر. أنا بيروت، بيروت هل تذكر؟ وأمسي وأمسي أفقت لا وجهي ولا اسمي، وأمسي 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 أفقت لا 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 وجهي ولا اسمي، أفقت لا وجهي ولا اسمي كما كان ولا ولا شعري ولا صدري كما. رأيت الرعب، رأيت الرعب يرسم في أشكالا وألوانا. ولم أعرف سوى أني ضربت وليس من سبب، ولم أعرف سوى أني ضربت وليس من سبب، وكنت أموت من تعبي، وكنت أموت من تعبي، وجروني إلى الساحات، وجروني إلى الساحات أعروني، سلبت بكارتي مني، سلبت بكارتي مني، أهنت أخذت بالظن، أرادوا أرادوني أرادوني عروس الساحر الأكبر، وساقوني إلى الحاكم، إلى الحاكم، إلى الحاكم زعيم الحمر والبربر. ولم يدروا، ولم يدروا بأن الله، بأن الله، الله بيروت لم يقهر. أنا بيروت، أنا أنا بيروت، أنا بيروت، بيروت أنا بيروت يا الله هل تذكر؟ سأبقى سأبقى رغم أحزاني، سأبقى رغم أحزاني ورغم الجرح في وجهي، في وجهي وإنساني. بحجم الشرق، بحجم الشرق، إن الشرق، الشرق أدماني. بحجم الحب، بحجم الحب، إن الحب لبنان. بحجم الحق، بحجم الحق، إن الحق، الحق لبنان. بحجم الشرق، إن الشرق أدماني. بحجم الحب، إن الحب لبناني. بحجم الحق، إن الحق لبناني. أستاذنا حبيبنا أبو الكل شيء، أنا بشكرك أنك أعطيتني هالثقة الكبيرة، لأنه قصيدة كتير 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 عظيمة وحلوة وصعبة. يعني ما فيني أشرح من جد، ولا كان فيني أنطر ولا كان فيني أقول لا، لأنه دخلت بروحي، خصة بعد ما سمعتها منك ومن إلقائك أنت. الحقيقة قبل كل شيء بودي سلامي للشاعر الكبير، وبعتذر إذا في جروحات شوي بالغنى لأنه كتير تأثرت فيها. يعني ما بنكر عليك، كانت دموعي على خدودي وأنا عم غنيها. ونشكر الله حسيت إني أعطيت شيء، وإن شاء الله بتكون عند حسن ظنك. وبعتذر إذا في شيء أي غلطة إملائية بالقواعد بالكذا، لأنه هلأ الحقيقة كتبتها من شي نص ساعة وقعدت أغنيها. سلم كتير وبشكرك، وبشكرك كتير أنا، وإن شاء الله تكون عجبتك. يلا باي.